مساء النور، مساء الهنا، مساء السعادة. هاد الحديقة أنا مسميتها الحديقة تاع دار الشيخوخة، تجي يقعدوا فيها غير الشوابين. دار الشيخوخة تاع صباليا هادي. واش راكم عميراتي؟ ان شاء الله راكم بخير. اليوم الأحد، الدنيا قاعدة، تلقاو les terrasses كلشي معمر. انا هذا وين خرجت قيلت تشبعت، كنت معروضة، ضربت السفه باللوز والقرفه، الله الله، ماشي بالطعام، بالروز، وكليت. دارت لي خالتك فاطمة، دارت لنا اللحم متهليه فينا، دارت لنا اللحم بالبصله والزبيب تاعهم تاع المغاربة. واحد ما نعاود لكمش، راني حطيتها sur انستغرام. ها هي، وقيلت حتى شبعت، وراني رايحة نشرب قهوة في هذيك القهوة تاعي، تعرفوا القهوة تاعي شريتها. المهم خليكم معنا. Thank you. هاد الماشينه تاع نلعب بيهم. يلا نخرج. شفت نلعب فيهم بكري بكري، حسب كازينو لبنان. خرجوا نديرو بلاصة عرفنا ولي كان يشرب في كاس تاع البيره. دايما نجي نتقهوى هنا، تعجبني la place هادي. راه البرود اليوم. قهوتي كده، غنروح نلعب بالبسكليت. خاوية اليوم الحد. داك الخاطر البنات، اقسم بالله لازم تخرجي العشية تدوري شوية، انا ما نطيقش obligé. انا قاعدة هنايا في هاد الكراسة، نشم في الهواء الطلق. الصراحة البارح واليوم نهار شباب يهبل. ديروا لنا الاجارات، نخيتك بلا اجارات. يا شوية يا الحبيبة، انا وجنين اليوم غير تاع خرجه تاع برود، البرود. البنات الجل هنايا تاع الطفار 25 اورو، 25 اورو ما يفوتش. وين هذا فرنسا 50 اورو minimum وانت طالعه. واحد la coiffeuse راهي غير هنايا، ساومت كلشي كلشي ساومته. البنات شوفوا، دير زراعة الشعر وتدير tatouage. دخلت عندها ساومت l'extension راهي مبلعه اليوم. شوفوا هنايا انا دخلت على جلسه الليعه، parce que انا عندي الخوا منا ومنا. دخلت على جلسه سقسيتها، قالت لي يركبوا لك، ماشي يزرعوا لك هنايا، يركبوا لك شغلت واحد الشعر في الفينة. شوفوا دير les extensions باطل، تعرفوا deux extensions. قالت لي 250 طويل فيه 70 سنتيمتر، راني نقول لكم علام. وهاد الصليعه قالت لي دير لك شغلت واحد الشعر تلصقه لك في الصليعه. الصليعه voilà. المهم ليك les prix تاعها raisonnables، رخاص. extensions اللي بغيتوها دير لكم، بغيتو بالشعره، بغيتو خياطة كما راكم تشوفوا هنايا. Lady Nails Hair، هذه هي، هذه دير des bons prix. وراني كتبت لكم واحد les prix من الهيه تحت فاني تاع الضفار عند واحد الشينوي، راجل ومرتو. ما تامنوش عقلكم البنات 25. دوك نهبط لكم عليه. ديروا معايا جولة في الاحياء الشعبية تاعهم. شوفوا شوفوا كيفاش عايشين، شوفوا ماشي كاع زعما لوكس، كاين مناطق من المناطق. شوفوا الزبل حاشاكم، ما نقولكمش هنا كاين غير العرب، مخلطين، كاين العرب وكاين المغاربه، كاين الجزائريين، كاين. دوك ندخلكم، صبروا. تعرفوا على الاحياء الشعبيه، ماشي غير le monde luxe. الوجه الثاني لاسبانيا. ندخلوا هذا الشارع، حسبوا غير احنا العرب. سلام البنات. لا ما نديروهاش حنايا هادي، نديروها هكا ما نديروش فيها اللوز وداكشي. voilà البنات، هادي واسمها مرقه بالبصله والزبيب وعند خالتك فاطمه، toujours معروضين عند خالتك فاطمه. وهذه السفه بالروز والقرفه واللوز. شوفوا شفتوا الطريه كي دايرة تاع امكم فاطمه. كاش كاع يقول صحة عيدكم، هضروا. هذه السفه بالروز واللوز مطحون، الله الله واش نقول لكم، يعطيك الصحة يا امي فاطمه، تهلات فينا تامنوش. بلاتي كتكملوها، ديري القرفه. شوفوا خالتنا كي راهي دايرة، الله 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 الله. شفتوا التهليه كي دايرة، ما نقولوا ثاني ماشي ملاح. هذه هي البنات بصحتنا. والمرقه هذيك طحنا عليها، ما تامنوش عقلكم، خلينا غير عظومه.